عاشت الليالي. كفو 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 يا ابو زعتر. حلو. اشوفه اشوفه. ها يا احمد شوفه. كفو. هاي البلية. جد. ها ها ما شاء الله ما شاء الله. حاب تعال شوف ايوه جيب هالسلاجية. دولمي دولمي. جيب هالسلاجية. ترى تلميذ. قرأت شنو؟ ولا لا. رضا ايش صاير رضا؟ توقعاتك؟ شعري. هني عندنا الربع سيد جلال احمد ملك وعلي الانصاري. زين عاشت الليالي. هاي الزعفراني البحريني الاصلي. من غليظه. تسلم تسلم. لقمة لقمة. شم كرة رأوا على كيف؟ زيادة يمكن غواصة. عطى السيد خليها مع الخيط شوي. ها؟ أكثر مع الأم. ما كنت شم ب10 كيلو. لا هاي شعري. كذي ياخذ. سكن كذي ياخذ. سكن ياخذ كذي.
كيف خيطك انت؟ لا تخربل. يمكن هامور بنص كيلو. لا هاي كيلو يوم. ماكو ايه كأنه خلقي نفس الخلقة. لا يبالوني. ما انت برا. هذا عودي في الطراد يغني اسود. شوية ليه ولخمة شريعة الخير. كفو كفو يا ابو زعتر. هذا هو. اشوفك. يلا انزل عند خيطك. ايوه نقول ما كان. كذي مو بشعري هذه. مو بشعري هذه يا اخوك. الشعري اللي يولونه بالمنتب، قد سمعتوا عنه؟ هاي هو شوفوا. لا يبي حرك صبعي الملعون. حرك اصابعي. كنا صاحب خيطي وياك. كنا صاحب خيطي وياك. سولي بس اوكي. ترى ايش قد تصيد؟ سوي بعد. زين. عشت حلو. غدانا اليوم مجبوس دياي. صيد ما شاء الله. هاي حتروش سمك ومجبوس. بصل اهم شي. هاي كفو سيد كفو. شكلها شم. شعري ان شاء الله. كفو. عاشت ليالي. تسلم علي.
تقدم شوي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خلاص صار وصل له. هذا هو